السلام عليكم البنات، مرحبا بكم من جديد في قناة سكينة لتعليم الطبخ والكروشيه للمبتدئات. كنتمنى تكونوا بخير، تكون أحوالكم طيبة، وتكون العائلة كلها بخير الحمد لله، وليداتكم بنياتكم، وكنتمنى الصحة والعافية لجميع المسلمين. اليوم إن شاء الله عندنا تتمة الدرس اللي بدينا ديال هاد الماسكة ديال البافيت. دخلنا عليها التحسينات بهاد الوريده هادي. ساهله في الخدمه، كتخدمي هاد لابارتي هادي بوحدها، كتختاري الصديفات اللي بغيتي، كتفيكسيو هنايا في الجناب ديال هاد اللي خدمتي الاول، وكتخدمي هاد الوريده هادي. يعني كندخلو تحسينات على البافيت باش الانسان ما يحس شويه بالملل، سيرتو الناس اللي كيخرجوا للخدمه، اللي لي جون في هادي، بديتات الصغار علاش لا. كتجي على هاد الشكل هذا. اذا على بركه الله نبداو الدرس ديالنا. غادي نحتاجو اما الصوف عاديه بحال هادي، ولا الكوردون. غادي نحتاجو كروشي بطبيعه الحال، مقص، ابره للتثبيت، العقيقه هذه اللي كتجي في هذا الوسط هنايا، عقده البدايه، غادي نخدمو 21 سلسله. وبالنسبه للسلسلات ما تقيديش بالقياس اللي غادي نعطيك، على حسب الحجم اللي بغيتي في في الماسكه ديال البافيت. اذا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، أنا درت 25 سلسلة. غادي نطلع ثلاثة، ونجي للغرزة هنايا الثالثة، ونخدم عمود، ونمشي بعمود بلفة على طول السلسلات.
تنستمروا بعمود بلفه تنكملوا هاد السلسله كامله. في الاخر ديال السطر هنايا اخر غرزه غادي نخدم 3 الغرز في نفس المكان، 2 3. وغادي نكمل الخدمه ديالي من الجهه الاخرى عاديه، يعني فوق كل عمود عمود. و en même temps كنخدم على هذا الخيط هذا. نمشي بنفس الخدمه، يعني فوق كل عمود عمود حتى النهايه ديال السطر. كملنا السطر ديالنا، نجيو لهاد الغرزه الاخيره نخدموا فيها 3 اعمده بلفه. يعني هنايا درنا 3 تزايد وهنايا 3 تزايد. غنجيو لهاد 3 السلسلات الاولين باش كنا بدينا، نطلعوا السلسله الفوقانيه ونجمعوا بمنزلقه. ارتفاع 3 سلسلات ونمشيو فوق كل عمود عمود، سطر كامل. تنكملوا السطر ديالنا. كملنا السطر ديالنا. هنايا كنا درنا 3 تزايد، 3 تزايد. غادي نخدموا فوق كل عمود نخدموا 2، يوليو عندنا 6. العمود الاول 2 تزايد، العمود الثاني 2 تزايد، العمود الثالث 2 تزايد. كنعتذر اللون ديال هاد اللون الوردي ما كيبانش مزيان في التصوير. نكملوا السطر ديالنا فوق كل عمود عمود. حتى نكملوا، حتى نوصلوا لهنايا. وصلنا ل3 اللي زدنا في الجهه الاخرى.
غادي نخدمو نفس الشيء، جوج تزايد فوحدة، يعني غتولي عندنا 6. التزايد الاول، التزايد الثاني هي 4، التزايد الثالث هي 6. هذه نقطة البداية. 3 سلسلات ديال الارتفاع. غنجيو للسلسلة الفوقانية وندخلو الكروشي ونسحبو منزلقة. هذه هي هاد لابارتي هادي حنا خدمناها. ندفنو الخيط كما تنقولوا بالمصطلح ديال السيدات كيخدموا الكروشي ولا الفينيسيون. الطريقه كتجي سهل من الطريقه ديال البرا. تقدري تدخلي هذا الخيط في البرا ودفيه هنا وسط الخدمه. صافي. القاعده حنا خدمناها، دابا خصنا نخدمو هاد الوريده هادي. الورده على حسب الحجم اللي بغيتيها كبيره بزاف، بغيتيها صغيره، على حسب الحجم اللي بغيتي في الورده. انا ما غاديش نديرها كبيره بزاف باش ما نطولش الفيديو. ندير 21 سلسله. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. نزيد مازال باش نوضح لكم اكثر. غير باش نوريك الطريقه كيفاش تخدميها، وانتي تقدري ديري في الطول اللي بغيتي ديال السلسلات. قد ما درتي هاد السلسله طويله قد ما الورده كتجي كبيره. طلعوا 3 سلسلات ديال الارتفاع، نجيو للغرزه الثالثه ونخدموا عمود. نمشيو ب4 سلسلات ونرجعوا لنفس الفراغ اللي خدمنا فيه العمود، نخدموا عمود. نحسبوا 1 2 3 4 ونخدموا عمود. نخدموا 4 سلسلات وفي نفس الفراغ اللي خدمنا العمود نضيفوا عمود اخر. 1 2
3 4 الغراز. في الرابعة نخدمو عمود. 4 سلسلات، 2 3 4 في نفس المكان اللي خدمنا عمود، عمود آخر. نحسبو 1 2 3 السلسلة الرابعة عمود، 4 سلسلات وحدة نفس العمود عمود. يعني كنخدمو 3 سلسلات في البداية ديال الارتفاع، كنضربو الكروشي في العين الرابعة، كنخدمو عمود، كنطلعو ب4 سلسلات، 4 سلسلات وفي نفس المكان كنخدمو عمود. كنحسبو 3 سلسلات هنايا، في الرابعة كنخدمو عمود، كنمشيو ب4 سلسلات الفوق ونرجعو بعمود حدا العمود الاخر. نحسبو عاوتاني 3 الغراز، في الرابعة نديرو عمود، نطلعو ب4 سلسلات ونهبطو بعمود حتى نفس العمود. كنمشيو هكا حتى نكملو السطر. نعاود معكم مرة أخرى. يعني كنحسبو 1 2 3 في الرابعة كنخدمو عمود، نمشيو ب4 سلسلات ونرجعو حدا نفس العمود عمود. 1 2 3 الرابعة نخدمو فيها عمود بلفة، نمشيو ب4 سلسلات ونرجعو حدا نفس العمود عمود، ونمشيو على هاد الطريقة تنكملو السلسلات اللي عندنا. كملنا السطر ديالنا. كنرجعو كنطلعو 3 سلسلات، ندورو العمل ديالنا، عندنا هاد الفراغ الاول غنخدمو فيه 8 الأعمدة بلفة. دابا هاد السلسلات اللي عندنا هاد الفراغ اللي لتحت وعندنا هاد الفراغ اللي الفوق. هاد الفراغ اللي الفوق هو فين كنخدمو الوردات ديالنا. هاد الفراغ هاد التحتاني هذا كنثبتو فيه 8 الأعمدة اللي خدمنا بغرزة حشو. كنمشيو للفراغ الموالي 8 الأعمدة، على حساب الصوف ولا حساب الكوردون ولا على حساب الحرير. المهم تتعمري هاد الفراغ هذا، ماشي تقيدي بالعدد اللي عطيتك. خمسة، ستة، سبعة،
8. الفراغ هذا اللي لتحت نثبتو فيه هاد البيطال هادي. الفراغ هذا اللي الفوق 8 الأعمدة. سبعة. يعني هاد الشكيلات هادو اللي خدمت لحتهم في الانستغرام ديالي لقاو استحسان كبير الحمد لله، وشجعوني السيدات والبنات بزاف، وجاوني طلبات كثيرين من الناس اللي على برا كيبغوني نخدم ليهم، ولكن انا ما كنخدمش للناس. يعني انا قناتي تعليميه بامتياز، وهوايتي الكروشي، بغيت نقتسمو مع الناس اللي كيبغيو الكروشي. المهم كنشكر الكل اللي كيشجعني وكنتمنى العلاقه تستمر بيناتنا، ماشي غير في لو موند فيرتوال، يعني تكون صداقه دائمه ان شاء الله. الحمد لله تعرفنا على السيدات، على بنات قد ولادي، الله يداومها محبه ان شاء الله. قلنا هاد الفراغ هذا اللي لتحت نثبتو فيه بغرزه حشو، نمشيو لهاد الفراغ اللي الفوقاني هذا نخدمو عاوتاني الجزء ديال الورده. الجزء هذا نثبتو فيه بغرزة حشو، الفراغ الموالي 8 الأعمدة بلفة. والبنات اللي بغات تدخل عندي للفيسبوك مرحبا بها. لو ليان كاين في الفيديو ديال فيديو السابق تنظن. سكينة فيسبوك، سكينة في انستغرام. غنعاود نحط لكم الرابط، وكنستمروا هكا تنكملوا الفراغات كاملين اللي عندنا هنايا. غنزيد نخدم معكم جزء اخر. قلنا في هذا الفراغ هذا غير كنثبتوا العمل بغرزة حشو. الفراغ هذا اللي حداه، هذا الفراغ هذا كنديروا 8 الأعمدة، عمود بلفة، 2 3 4 5 6 7 8. ونستمروا تنكملوا هادشي اللي باقي ونرجع لكم ان شاء الله.
كملنا السطر ديالنا. نثبتو هاد الخيط هذا. شويه الصوف كتكون ماشي كاليتي زوينه، الخيوطه كلهم نثبتوهم باش الورده ما يجيش فيها الديفو. البنات اللي كيبغيو يخدموا من ديورهم هاد لي بورط بافيت ولا ماسكات البافيت راه مطلوبين بزاف بزاف بزاف، يعني ما كيطلبوش مجهود كبير ولا فلوس كتار. وريتك الطريقه ديال البافيت، سيرتو دابا جاي البرد والفيروس الله يحفظنا يحفظ جميع المسلمين مازال كاين، يعني بنادم غادي يحتاج هاد لي بافيت وما يمكنش الانسان يتنازل عليها حاليا. دابا الوريده ديالنا هي واجده، بروخيط. الوغ كيفاش غادي نجمعوا هاد الورده هادي؟ تقلبي على الوجه ديال الخدمه اللي خدمتي، الوجه ماشي اللور ديالها. غتشدي اول بيطال تنيها على نفسها نيت صافي، والاخرين تبداي غدا عاديه. راه كتبدا جايه بوحدها، ها انت كتبعي يدك، ها انت نعاود معاك. كتاخدي العمل ديالك، الخدمه اللي واضحه مزيان هي اللي ديريها على برا، والخدمه اللي ما واضحاش مزيان ديريها لداخل. الاولى كتنيها هكا وكتبداي غاده، راه الورده كتبدا جايه بوحدها تابعه يدك. كتاخدي البرا كدوري العمل صافي، كتبداي تجمعي. يعني الخياطه راه كل سيده راه كتعرف تخيط. ضريبات خفاف من هنايا من هنايا تتحسي بالورده تجمعات. وهاد البرا هادي راه ديال الكروشي، ما عندهاش الراس باش ما كتخسرش الخيط. كدير 2 دراهم
عند اللي كيبيع لوازم ديال الكروشيه كاينه هي وكاينه هذه ديال البلاستيك، غير هذه ديال الحديد بلي براتيك على هذه. كنخرجوا البرا من وسط اول وحده اللي كنا جمعنا، كنخرجوا من وسط البرا وكنجيبوا هاد العقيقه هذه كنخرجوا من وسط الخيط وكنعاودوا نرجعوه من نفس البلاصه ونجروا. الويضه ديالنا واجده، كناخذوا القاعده اللي خدمنا كنعتذر الا سمعتوا شويه ديال الحركه في الدار. اليوم لعبه الرجاء ان شاء الله، الديربي ديال الرجاء والوداد، الدراري مشطونين مع الماتش، كنتمناو التوفيق للجميع. حنا رجاويين بامتياز، كنتمناو التوفيق للرجاء ونفس الوقت الوداد، البقاء للاصلح، اللي يستحق الفوز راه غادي يفوز. حنا كنا مغاربه، كنا بيضاوه، غير كيبقى داك حب الفريق. صافي وكنثبتوها هكا. صافي كتجيبي صديفات، تركبي وحده هنايا وحده هنايا، بغيتي ديري غير وحده في السونطر هكا، بغيتي ديري 3 يعني الاذواق كتختلف. كنتمنى الدرس ديال اليوم يكون مفيد وتكوني استفدتي من الدرس اللي عطيتك. ان شاء الله موعدنا الفيديو القادم ان شاء الله غادي نعاود نرجع للسلسله ديال لي بيبي شاور تحت الطلب ديال البنات. غادي نخدموا هاد لي بتي ساك هادو ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا كنضرب لكم موعد الفيديو القادم، درس جديد ونفس جديد ان شاء الله. الا عجبكم الفيديو ولا عجبتكم الخدمه ديال اليوم، ما تبخلوش عليا بلي كومونتير ديالكم وتبارطاجيو في فيسبوك، في مواقع التواصل الاجتماعي. وتحيه لكل متتبعه اللي خلات بصمه ديالها في القناه ديالي. يلا حبيباتي، في امان الله.